اخترنا لكم قصيدة الشاعر الكبير محمد بن طلحة الدكالي، هبة البحر. هبة البحر. دكالة، دكالة صرح من النور جاور القمر. أنى لشعري أن يحصي له الدرر. هو البحر من هواك غدا وجلا، وصار صغيرا موجه ولو كبرا. قد هام بالحسن الذي أحاط به، وبدا له من الأسرار ما استترا. هبة البحر والنهر والربا، موطن الخير العميم الذي انهمرا. أنا مذ ولدت، جرى في دمي موج بحرك السخاب في كبرياء، وتدفق المد في الفؤاد ترفعا. جل من غشاه ثوب الإباء، ومع الطيور الطليقة في فضاه عانقت طفلا أبواب السماء. يا بحر هبني من ليلك نجمة أنير بها دروب الرجاء. هبني من عمقك درة، وخذ من القلب ما تشاء.